اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وعافنا من البلايا والفتن ما ظهر منها وما بطن، احم منها بلادنا وأولادنا، واحم منها جماعتنا وولاة أمورنا. اللهم جنب عنا الشرور والفتن، واجعلها في نحور من أوقدها، ردها عليهم، أهلكهم بها يا رب العالمين. أنت حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، على الله توكلنا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.